بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو المجلس الثالث من مجالس الأداء القرآني. تكلمنا في السابق عن الاستعاذة والبسملة وبدأنا في الحمد لله رب العالمين. نعم. So Alhamdulillah, today is our third session of this halaqa, and then before in the first and the second two we did isti'adha, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, and we did basmala, bismillahir rahmanir rahim. Today inshallah we will see how much we could do from Surah Al-Fatiha inshallah. إن شاء الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا الغنة، حاول أن تبتعد عن الغنة في الياء. الرجيم وليس الرجيم. الرجيم. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت. الحمد لله رب العالمين. هذا جيد. لله أعطيت الكسرة حقها. الآن نعيدها دون أن تكرر. الحمد لله رب العالمين. ربيل وليس ربيل، ليس ربيل وإنما رب العالمين. رب العالمين. أحسنت. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. الدين وليس الدين. مالك يوم الدين. أحسنت. إياك نعبد وإياك نستعين. نستعين. نعم. نحن قلنا المحذور هنا أن تصحب الغنة حرف المد. هذا هو المحذور، أن تصحب الغنة، فنقول نستعين، ليست نستعين وإنما نستعين. With a clear sound. نعم. without غنة. Without غنة. حرف المد يعني ينبغي أن يكون بدون الغنة. نستعين. حرف المد الياء الساكنة المكسور ما قبلها، الواو الساكنة المضموم ما قبلها، الألف دائما هي معرضة لأن تصحبها الغنة، وليست الغنة من صفاتها. لماذا؟ لأنها تجاور الميم والنون عادة، والميم والنون تصحبهما الغنة، فتسري الغنة يعني كأن هذه الميم والنون كأنهما كريمتان فيغدقان بشيء من كرمهما من الغنة على مجاور، فيحترس الإنسان من هذا. So we need to be extra careful because حروف المد usually comes up with nun and mim many times, so you have to pay extra attention, so we make it clear, keep it clear, the sound. So you must pronounce it without غنة. pronounce حرف المد without غنة. نستعين خطأ wrong. نستعين. نعم. الدين. نعم. إياك نعبد. الآن إياك، تعال إلى إياك. الخطأ الذي يكون فيه عادة أنه لا يخلص الكسرة فيقول أي وليس إي. أيوة إي، هذه واضحة. نعم. أحسن. الثاني طبعا الخطأ ليس بالضرورة في نطقك، نحن نتكلم بصفة عامة عندما ينطق الإنسان. الخطأ الثاني أن ينطق الياء في كلمة إياك بدون تشديد أو بتشديد يسير، فيقول إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد، وكل ذلك خطأ. So two main points. One is like E should be clear. هذا طبعا this is the first one. شد تشديد on يا should be strong. ينبغي أن يحترس من أن لا يأتي بالشدة أو أن يأتي بها خفيفة. Sometimes people say إياك very light, so it should be proper and then right amount of shadda. إياك نعبد. طيب الثاني، الأمر الثالث، نعبد العين من حروف البينية، يعني بين الرخاوة وبين الشدة. الشدة لا يوجد صوت، الرخاوة الصوت يسير يمشي، العين في الوسط هناك صوت ولكن يسير عند السكون، فنقول إياك نعبد. لاحظ هناك صوت كأن هناك امتداد صوتي. اشرح هذا. explain it.
So the ayn is between two letters. One is shid. two adjectives. Two, يعني بين صفتين. two characters. characters. تمام. One أحسن. is strong, other one is soft. السترونج الشدة. Shidda. Yes. الشدة منع الصوت. منع الصوت. So when shidda, so no sound basically. والرخاوة هناك صوت أثناء السكون، هناك صوت يجري. So during the rakhawa, the sound airflow continues. أبرز ما يبين لك الصوت أثناء الرخاوة، مثلا لو قلنا من حروف الرخاوة، فلنأتي بحرف من حروف الرخاوة، فلنقل الغين. الغين. One of the letters of rakhawa is gha. لاحظ هناك صوت يمشي طيب طبعا لا ينبغي ان يمد، لكن المقصود ان هناك صوت يجري اثناء النطق. طيب بينما الشدة لا يوجد صوت، تقول هذا حرف الهمز من حروف الشدة، لا يوجد صوت. كذلك العين في الوسط هناك صوت ولكن قليل. Should I translate this? So the letter, for example, the letter of الغين al-ghain من حروف الرخاوة. من حروف الرخاوة. So when we say ghain, it's still the airflow continues. So when there is سكون, سكون. For example, غير المغضوب هناك صوت. With hamza, the letter of shidda, the strong one, there is no airflow. لا. أيوة not like لا تقول yes. So it stopped. Completely. The airflow completely stops. العين في الوسط. نعبد إياك نعبد. So ayn is in between, not like hamza, not like ghain. So نعبد. تمام. طيب نعبد. الخطأ في العين إذن أن بعض الناس يقول لك إياك نعبد هذا that is wrong. هذا خطأ. This is wrong. Mistake. هناك بعض الناس يقول إياك نعبد يحيلها إلى همزة، صح. خاصة الأعجمي. So that we have to keep it as it is, like in between, not like shidda and not like rakhawa. So بعض الناس ينطق العين مثل الألف، مثل نابد. خطأ. ها؟ yeah, wrong. That is a mistake. So طيب النطق الثالث أن يقول نعبد هذه مدلعة. Especially those who don't speak Arabic as their first language. إياك نعبد. إياك نعبد. الآن أعد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نفس الشيء، شدة الياء. وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أعد. اهدنا الصراط المستقيم. نقف عند هذه. اهدنا. الهاء حرف ضعيف، هو من الحروف، من أضعف الحروف. يعني هناك حروف ضعيفة أضعفها مجموعة من الحروف، منها الهاء. عندنا الهاء وعندنا الفاء، اجتمعت فيها صفات الضعف. الهاء حرف ضعيف خفي. Very light sound should be ha. فلا بد، بما أنه خفي وضعيف، إذن لا بد من الاهتمام به وإبرازه، وإلا هو يتحول إلى همزة. هو يتحول عادة إلى همزة. تقول اهدنا، هي ليست اهدنا، اهدنا. وهو من حروف الرخاوة، فتقول انظر الصوت يمشي. وكذلك من حروف الهمس النفس يمشي. اهدنا. نعم. So the proper is the ha is a soft, ha is the weak letter. So a lot of time if we don't do a special attention, it might be just like not even pronounced properly. يخفى. Might disappear. But so we pay special attention to letter ha, and also the ha is letter of hams. So نفس. So the airflow continues. Also airflow of sound and breathe. and
بريث. Breathe. Keep breathing. Keep breathing so we don't stop breathing. إيه. إيه. النفس المقصود به هواء، ليس النفس التنفس، لا. إنما هناك هواء يمشي. Naturally, whatever the airflow we have in our mouth, that should be fine too. اهدنا الصراط، اهدنا. إذن هذا الهاء. نقف اليوم عند الهاء، نقف عند الهاء لأننا نريد أن نتكلم عنه مرة أخرى بصورة أوسع. طيب اقرأ اهدنا. اهدنا الصراط المستقيم. أحسنت ما شاء الله، ممتاز جدا. سنتكلم عن الهاء ونتكلم عن الصراط. أيوة الصي. كيف نهتم بالتفخيم وكيف نهتم بالكسر في الوقت ذاته. هذا في اللقاء القادم إن شاء الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.